J'ai raté malheureusement ال réunion نتاع البلدية وقت اللي تعملت، على خاطر bien sûr اوراقي الكل تسرقت، donc j'étais vraiment entre البلدية و déjà يطلبوا عليك 100,000 ورقه، معناها 100,000، وتصحح في 100,000 ورقة باش تعاود اوراقك. به نحترموا القانون، اما احترمونا احنا. مادام احنا نحترموا القانون ويقول لك ما فماش ديمقراطيه، لا، فما ديمقراطية في البلاد، وانا j'assume، فما ديمقراطية في البلاد واحنا من اعز بلدان العالم، اما l'infrastructure نتاعنا حاله حليله. كيفاش تحبنا احنا ننفستيو ولا des étrangers يجيو ينفستيو يلقاو l'infrastructure حاله؟ هو اصلا في تمشي في ما فهمتش انا في l'autoroute، التو ما عملوا l'autoroute بالكدا ما بين سوسه، ما بين تونس وسوسه، l'autoroute باقي موجود. عندي تو 5 سنين في مصر، 5 سنين نرى في نفس l'autoroute، نفس l'autoroute. قاعدين ندفعوا في ال péage، ندفعوا باش الطرقات تتحسن، رانا ندفعوا في معناها péage و deuxième. نمشي للجبانه باش نقرا الفاتحة على بابا، باش نعمل له قبره، باش نزين له قبره، باش ننظف له القبر نتاعو. ساعات ننظف حتى القبورات اللي بحذاه، نلقى الجبانه ما شاء الله كمية déjà العباد الله يرحمهم اللي ماتوا، déjà ما عادش فما بلايص في الجبانه، وكمية الوسخ اللي فما حاجه، يعني حاجة كمية راه ما تنجمش تسكت عليها. راني ما نجمتش نقل قبر بابا، pourtant راني كل ما نجي لتونس نقعد كل شوية نمشي، كل شوية نمشي، كل نمشي نبيض، نمشي نعمل، نمشي كذا، on s'en fout. حتى اللي ماهمش مسلمين معناها في البلدان الاجنبية قبوراتهم كي تدخل فما سلام نفسي، فما سلام نفسي، واحنا قبوراتنا مسخين. نكلم العباد اللي مسؤولين، ما انا العباد اللي نموت عليهم، نموت عليهم، من اعز العباد اللي فما في البلدية نتاع العوينه، نحبهم على الاخر، اما نعرف اللي هما ما ينجموا، ما نعرفش شكون المسؤول اللي ينجم financièrement ينجم والكياسات. امان رانا نعيشوا مش في حفر، نعيشوا في مستنقعات. راهو يعني راهو تصب شوية مطر، احنا صبينا شوية مطر ça y est عملت العوينه. وراهو العوينة تولت المنطقة اللي فيها كل شيء، معناها المشاريع اللي خلقهم ربي الكل في العوينه، في العوينه. معناها كانك من القهاوي ما شاء الله، كانك من les pharmacies، كانك من les parapharmacies، كانك من les supermarchés، كان من les boutiques اللي تبيع الحوايج، كان كل شيء في العوينه. العوينة ولات مركز القوة نتاع اي بلاصه، معناها العباد ما عادش يمشيو Lac 2، ولاو يجيو للعوينه. معناها توا تطورت برشا، واحنا طرقاتنا ما فهي ماهيش حفره عاديه. راهو ما انا moi j'ai une petite voiture، ماهيش حفرة عادية، راهو ما حفر نغرقوا فيهم العباد. تبدا circulation déjà هي circulation حاجة غريب. لازم نمشي ونشوف شكون اللي مسؤول ونشوف شكون اللي ليه بالحكايات هذوما. نحب نعرف انا شكون المسؤول، شكون المسؤولين عن هذا، شكون اللي مش لاهي بال infrastructure نتاع بلادنا، شكون اللي مش لاهي معناه بالحق. معناها العباد في البلدان elle investit، احنا الحمد لله، الحمد لله. انا من العباد اللي تأيد قيس سعيد، اللي عجبو عجبو، اللي ما عجبوش ما عجبوش. انا رئيسنا رجع لنا هيبة الدولة، انا رئيسنا يعني خلصنا من القروضات، احنا رئيسنا العالم الكل. المرة الاخرى juste كتبت commentaire، العالم الكل زاد فيه l'essence، احنا مازال ما زادش فيه l'essence. اقتصاديا احنا ولات العملة الاحسن افريقيا، معناها les efforts اللي يعمل فيهم ربي يعلم. اما l'infrastructure ليه، معناها l'infrastructure نتاعنا حاله حاله. كان هكا معناها في بلاصة كيما هكا l'infrastructure ça va pas، علاش في كرتاج l'infrastructure ça va؟ على خاطر هذيك l'image نتاع الدوله. كي رئيسنا يتعدى يتعدى في كي وزرائنا يتعداو في infrastructure هايله، علاش احنا المواطنين العاديين ما عندناش الحق باش كيف كيف on profite مع infrastructure معتدله؟ كيف كيف احنا نطالبوا بالحكاية هذه، كيما ينظفوا كارتاج و jardin كارتاج والحاجات القريبة من الرئاسه، كيما احنا نطلبوا كيف كيف انه احنا المواطنين اللي نعيشوا هوني l'infrastructure نتاعنا والطرقات نتاعنا لا تهلك لنا les voitures اللي شارينهم بفلوسنا ولا تهلك لنا، معناها هذه اقل حاجه، اقل حق معناه.